السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في قناة فوزية. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وبخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ندير معكم قراشل بلديين. عندي هنايا كيلو ديال الطحين وكنديروا فيهم شوية ديال الملحة، واحد شوية، بسم الله. وعندنا هنايا جوج معالق، هانتوما جوج معالق ديال النافع، ها معلقه ومعلقة اخرى، بسم الله. هاد الكيلو ديال الطحين راه فيه جوج كيسان ديال السنيده، غير انا بغيتهم مسوسين درت كاس واحد، ولكن اللي تيبغي الحلاوة يدير جوج كيسان. هاد الكاس صغيور ديال المردوم بالجنجلان، الجنجلان بطبيعة الحال مغسول ومنقي ومقلي، وكاس قل صبيعات هكاك ديال الزيت، بسم الله. وكنديروا واحد معلقه كبيرة، معلقه وشي شوية هكا ديال الخميره د الخبز، حيت على حسب باش بغى يطلع حيت صافي. وكنديروا الماء الدافي للعجينه، الماء تكون دافيه، بسم الله. هادو راه قراش البلديين ماشي وما تجريوهمش، عندكم تجريوهم العجينة حيت القراش البلديين ما تيكونوش جاريين، ما تجريوهمش، الجاريين راه بوحدهم عاود. نتوما هاني جمعتو راه صافي. دابا هادشي راه ما غاديش نزيد عليه الماء. هانتوما شو الغراف ها اللي بقى فيه ماء تقريبا قد لهنا اللي بقى فيه ماء. هانتوما حيت تبقاو تجمعوا العجينة وتبقاو تدلكوها هكا بساهله، هي ما كتلصق لي لا في يدي لا في والو. هذيك هما القراش البلديين، كتعلكوهم شوية هكا على ما كاين. هانتوما صافي حيت جمعتو، حطوه في الوسط وغطيو عليه مزيان بواحد المنديل غليظ وخليوه حتى يخمر ان شاء الله. نولي معكم. ها هما دو قراش لها، هما دو خمروا، ها نتوما شتي كيخمروا تبارك الله. دابا غادي ان شاء الله نقادو معكم. اللي كيدير عينو ميزانو يديرها، واللي المهم انا حسن كنعبرهم باش كيجيو متساويين. عندي هنا الميزان، بسم الله. غادي ندير في كل وحده 100 غرام. واللي كيبغي القراش لدوك الكبار، انا بغيتهم صغيورين القريشلات اللي كيتفرقوا هكذا على جوج صافي. ها هي دي 100 غرام. وكديروهم حداكم هكا. هادوك ما تحتاجوا لا الزيت لا الوالو، ها هلويو وحطوا هكا حتى يطلقوا راسهم وكتعاودوا. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو القريشيلات صغيورين، ديروا 40 غرام باش يجيوكم صغيورين. صافي، غادي ان شاء الله نعبرهم انا كلهم، ندير فيهم 100 غرام الوحده، وكنلويهم هكاك وكنخليهم ونولي معكم. ها هو هادو القريشيلات حنا قرصناهم، ها هي دي الطاوه تقرصات، ها هي، وها الطاوه الاخرى. وعندكم تنساو ما تدهنوش الطاوات بالزيت، القراشل ضروري القراشل دهنوا الطاوه بشوية الزيت، واللي كيدير دوك القواعط يديروهم. ها نتوما، ها لا زيت لا والو عادي. ها هما دوك القراشل بعد ما قرصتهم غادي ديروا هكا تخلفوا الطاوات. هاد الكيلو ديال الطحين عطاني 17 الوحدة، 17 الوحدة وحيده صغيرة. يلا دابا غادي ان شاء الله نغطيوهم بالمنديل ونخليوهم عاود حتى يخمروا، عاد ان شاء الله نولي معكم. هما من بعد ما خمروا القريشيلات كندهنوهم بالبيض. كديروا هنا شوية ديال نسكافيه، واحد شوية، ما ديروش نسكافيه كاملة، غير شوية فيها، وكتدهنوهم. انا بطبيعة الحال دهنت كلشي، خليت غير هاد الجويجات. نتوما كترشوا الجنجلان. صافي، وغادي ندخلوهم ان شاء الله الفران. ها الاخرين غادي يدخلوا دابا الفران، من بعد ما يطيبوا نوريهم لكم. ها هما دول القريشيلات من بعد ما خرجوا من الفران، ها شوفوا كي كيجيو تبارك الله. ها نتوما، ها القياس ديال 100 غرام. واللي بغاهم صغيورين بحال هذه اللي بقات لي عجينه صغيرة، ها هي دي، هذه راه كانت 62 غرام، ها هي، ها القياس صغيور. المهم نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم، والسلام عليكم.